السلام عليكم الشيرات، كي راكم دايرين؟ جيسبر كاع راكم معايا. بغيت ندير معكم هاد لا بتيت فيديو باش نوري لكم شريت لا ديرنيير فوا من بريمارك ومن اكسيون اوسي. اون فيت في بريمارك كانوا دايرين با مال دي شوز، ميم في وين كاين لي زابي لي شوسور و لي بيجاما اي تو، كانوا دايرين اون بروموسيون شابه حتى ل 50%، باسكو دي فوا في السولدو ما يديروهاش باش يليكيدو السلعه. وبغيت نوري لكم الصوالح اللي شريتهم. اون فيت راهم مخلطين، اللي شريتهم من اكسيون واللي شريتهم، وكاين دي تروك شريتهم من اكسيون بغيت نوريهم لكم باسكو كيما نقولوا في دي ماغازان واحد اخرين يتباعوا غاليين بزاف وغير كيف وفي اكسيون يتباعوا موان شير. فوالا تبعوا معايا لا فيديو الشريت. الوغ نبداو بهاد لا بوتيت، هاد لي دو بتيت باليت كيما راكم تشوفوا. هادو شريت كانت نورمالمون دير 10 اورو، راهي دير 5 اورو، راه عاد كاينين. بغيت نحلها معكم في هذه كولور شابين شريت، في هذه كولور مطرطقين. شوفوا كي دايرين لي كولور اللي فيها، راكم تشوفوا معايا. قاعدوا تشوفوا نوري لكم فوالا غير هكا. هاتكو شوفوا كتشوفوا، شوفوا هذا البلو، شوفوا البلو كي شباب. انا علاش كي شفتها عجبتني. شوفوا هذا حاجه من الفور، راهي دير 5 اورو. هذا نقدروا نديروه ايلايت. هذا مهم فيها دي بيل كولور شيرات. شوفوا فوالا هذه لا باليت الاولى، باسكو فيها زوج شيرات. عندكم هاي لا دوزيام فيها هذه وفيها هذه. هادو سي لي كادو زعما تاع نوال اللي ما تباعوا لهمش. ايوا وهذه فيها دي كولور اوسي شابين. انا اللي عجبني فيها عجبني هذا. شوف نوري لكم اوسي علاش بغيت نقاسم معكم هذه. وهاد لي كولور من يكونوا هكا يقعدوا. شوفوا كي داير. هذا اوسي نقدروا نديروه كوم ايلايت. هذا عليكم راكم تشوفوا. مجيت لي بوميت، هاد لا كولور تاني شابه. كي دايره هادي الفيولي تاني شباب. راكم تشوفوا فوالا. هادو لي باليت راهم لي دو ا 5 اورو، وهادو سي د لا كاليتي شيرات. هادو باينين سازوا بلي يقعدوا بزاف. هذه الحاجه الاولى. هذه تاع نبدو بصوالح تاع بريمارك ومن بعد نولوا الصوالح تاع اكسيون. هاد زوج تاع لي ستيكات هادو كانوا يديروا 3 اورو، راهم يديروهم ب 1 اورو شابين اوسي. واحد ياتاشي شعرهم من الفوق يديرهم غير جوست كوم ان ديكور. فوالا في الغوز وفي النوار. هاد لي بونطوفل الشيرات، لي بونطوفل هادو يسون تري بيان. والله انا راني شاريه وحده تريح لي كرعيه وجايين حاميين وما يديروش الريحه كيما اللي راهم في لوكلير وراهم في لي زوت ماغازان. ونقدروا ندخلوهم في لا ماشين لافي نغسلو. على كانوا 4 اورو راهم دايرينهم 3 اورو. هذه بغيت نديها لما هذه فوالا. وهذه بغيت نديها ليا مع البينوار اللي شريته كيما راكم تشوفوا في البينوار. ها ولا تكون نجيبها لكم. فوالا الشيرات هذا هو البينوار، حاجه من الفور. تعرفوا كي قسته جاني علامه. كان يدير 16 اورو. ها ولا البري تاعه الاول كان يدير 16 اورو وراه يدير 7 اورو. وهاد الشيرات هاد الصاك غرونا نشوفوا كي داير. نقدروا نقدبوه هكا ونقدروا نقدبوه هكا بالاخر. فوالا هذا راهم كاينين في الحق كاع لي كولور. هذا شحال كان يدير؟ فوالا كان يدير 12 اورو، ردوه 6 اورو. فوالا راه كاين في البلو، وراهم كاينين ميم واحد السيكان تاع 2 اورو، راهم كاينين تاع 3 اورو تاع 4 اورو. انا المهم عندي لي صاك بزاف ما بغيتش نكثر. حتى البلاد راكم تشوفوا واحد ما راش يهود اللي كان فوالا يدي معاه صوالحيتو. فوالا وهاد لي شوسات انا ما نكذبش عليكم كل ما نروح نجيبهم 3 اورو فيهم 7 بير، فيهم 7 نتاع الاخر وكاليتي. تعرفوا الشيء اللي سميت الكولير ريحه لا والو. كاين كيما هكا في البلون
كاين في البلون وكاين في النوار. اون فيت دابيتود كاين اللي فيهم 10 تاع لي بير يديروا غير 3.50 €، مي هاد الخطره ما تلاقيتهمش. تعرفوا الشيرات راه عندي مشكله، ولدي عييت ما نشري له في لي شوسيت. ايا كل خطره نلقى عنده وحده متقوبه، بورطو يدير غير 36 37 في كرعيه. ايا طول طون عنده وحده متقوبه. كاين تقبت والله ما على بالي الشيرات. هذه هي الحاجه اللي راهي محيرتني. ايا حتى دي فوا ما يبقاو له كلشي متقوب كلشي، وما راش عندنا ديك العقليه تاع نبقى نخيط وكا. ايا قيس عليا لا بوبيل. ايا صافي دير شريتهم له ليه اكسبري ليه. مي فريمون هاد لا كيسيون راهي محيرتني. ميم هو قالك شتي با بورطون تفاره ماشي مقطع، زعما مكوبي تفاره اللي نقولوا زعما التفار من يكون طويل يتقب لي شوسيت. هذه الحاجه اللي ما فهمتهاش والله العظيم. بغيف هادو هما الصوالح اللي شريتهم من بريمارك. كانوا دايرين با مال دي شوز، مي انا جيتي با انتريسي تالمو اللي واحد راه يشري طول طون. فوالا درك صوالح نتاع وي هذا تاني. هاد الكريون شريت، هذا حاجه من الفور، انا ننصح به الشيرات. ننصح به هذا. شوفوا لا كولور تاعه كي دايره. هو يجي كمسا يندير في وسط العين. شوفوا كي يجي في وسط العين يجي حاجه من الفور. فوالا هذا شريته 1.50 € باغ كونطخ. فوالا هادو هما صوالح تاع بريمارك. ومن بعد صوالح نتاع اكسيون شريت هاد الشيرات. غادي ننصحكم بهاد لا بوماد نتاع اليدين. كاين زوج، كاين هاد لا كولور في الفيغ وكاين واحده اخرى في البلو. دير ميم با 1 €، بصح ريحتها حاجه من الفور. ريحتها فريمون حاجه من الفور، تقولي راكي دايره بارفان وتقعد وترطب غايه اليدين. ترطب اليدين تردهم امبيكابل. شاتانيك يا ربي العزيز. شريت هاد الباليت دو ماكياج اوسي. هاد الباليت دو ماكياج من اكسيون دير 4 € كيك. ثاني فيها دي بيل كولور كيما راكم تشوفوا، فيها دي بيل كولور. وهاد لي باليت ما يحطوهمش سوفون شيرات في اكسيون تلمو الناس اللي تديهم. فوالا باسكو هادي ايور في لو ماغازان. انا داك النهار غير في بابو كيفها دير دون لي 15 €، 14,99 €. مي في اكسيون دير غير 4 € كيك. فوالا هاد الكونسيلر هذا انا نبغيه بوغ لي سيرن وفوق العين. من نبغي نماكيا عيني يعطيني بال كولور. ميم لي كولور يبانوا اون فيت لي كولور لي فار بوبيير. من نديرو ان كونسيلر فوق العينين لي كولور اللي نديروهم يتبان لا ناتور نتاعهم اكزاكتومون. اوكي وهذه الشيرات هذه حلوه تاع النوغا. هذه جارتي داك النهار شفت تاكل فيها قالت لي شريتها من اكسيون. هي فكرتني بالبلاد ومدينه جديده. دير 75 سنتيم في اكسيون. هي اختها لو ميم غو. الشيرات اللي راهم معايا ابوني وموالفين ياكلوها صحاب البلاد. الوغ حاجه من الفور. بغيت نهضر لكم صح. هذه تاع المانيكير شيرات كانت عندي، راهي عندي وحده جديده ولادي فلسوها. هي جيت اوبليجي باش نشري هذه جديده. هذه واحد كي اما قصد فاره تاع كرعيه ولا اما قصد فاره تاع يديه ولا يسيي ينقيهم شويه. فيها كلشي تمشى بلي بيل. هايله فيها كلشي، فيها كاع الاخر. ميم باش واحد قدامه القدام شويه من يكونوا دايرين ينقيهم بهاد لي بياس هكا. نقادو ميم بوغ القدام من يكونوا شويه ابيمي. نتهلاو في رواحنا شويه. الشيرات راهي دير هذه والله ما على بالي نسيت شحال البري تاعها. مي الكوت با شير. هذه الكوت با شير. بغيف وهذه اللي بغيت نحكي لكم عليها الشيرات. راكم عارفين حنا نسا نبغوا ليبيلاسيون تاع لي سورسيل بزاف تاع الحواجب. هذه جارتي راهي شاريه كيفها. شريتها من لو كلير. شريتها دون لي 29 € هكا. زعما غير باش باسكو تتشارجا عندها الشارجر. مي هذه تخدم بلي بيل وفيها الضوء. هذه انا علاش بغيت نبقى نشارك معكم هذه الشيرات باسكو دي فوا واحد يكون مقلق. باغ كونط ننصح بها النساء اللي ما يكونش فيهم الشعر بزاف. غادي نبلاصي لها لابيل اللي ما يكونش فيهم الشعر بزاف
وتبغي باريزومبل حنايا تيبيلي، ولا باريزومبل حنا من ديري من تطلقطي حواجبك دي فوا يقعد هذاك الرقيق، دي فوا هذاك الرقيق يخسر كاع لا فورم، تحس بكاع ما كيش ملقطه. هي تفوتي من الفوق هكا الغليظ تقلعيه، الا كان عندك غليظ، الا كان الغليظ قلعيه باللقاط، وهذاك الرقيق قلعيه بهادي. فوالا كيما راكم تشوفوا، شوفوا تشعل الضوء هيا وتدور هكا زعما باش تشوفي. هذه بغيت نفهمكم عليها، مي ماشي ما ننصحش بها كاع النساء. المهم اللي عندها اللي باش نوريها لكم الشيرات، ها هي تتباع في اكسيون دير 4 اورو وكلك. اللي عندها الشعر تاع حواجبها رقيق ننصحها ما دير لا لقات لا والو. انا جارتي دير بيها، عندها شعر خفيف وما ينوض لهاش طول طون، دير بيها ما ينوض لها لا مشوك لا والو، ما باسكو هي تنضريتو بهادي الي امبيكابل، تقول راهي قالعه باللقاط. فوالا ميم بور الموستاش، اللي عندها الموستاش وعندها الشعر تاع الموستاش تاعها رقيق ماشي غليظ، اللي عندها الشعر فان تقلع بهادي، تقلع تعرفوا تصفي علامه. فوالا بصح اللي عندها لي غوبوس نتاع الحواجب نتاعها غلاط، انا شنقولها؟ نقولها قلعي هذوك الغلاط قلعيهم باللقاط، ولا تسعفيني قلعيهم بلاصيغ سي ميو، باسكو يا با ميو كو لاصيغ ما يعاودوش ينوضوا غلاط كيما هكا وما ينوضوش مشوكين. ولو غيست دي فوا ميم بلاصيغ وتخلي لنا شويه تاع الشعر رقيق ما ينقدبش، ولو غيست ديري بهادي حاجه من الفور، سورتو من نكونوا فاكونس وكاع واحد يلقى يكون شويه حوايجبه صافيين، الموسطاش هكا ماشي كي نايض كيما تاع الرجال تو سا سفي با. والموسطاش وسي الا قلعتي، الا كان عندك الموسطاش عندك الشعر شويه غليظ ننصحك تقلعي بلاصيغ، وابري هذاك الشعر رقيق قلعيه بهادي. واوسي انا شندير بهادي وسي انا نقلع فوق دي فوا فوق الحواجب، عندنا واحد الشعر رقيق نقلعه بها يقلع علامه في الوسط تاع الحواجب وسي تصفي امبيكا، باسكو في الحواجب في الوسط كاع عندنا شعر رقيق تقلعه تعرفوا تصفي، ما نقولكمش كي ترد الحواجب. هذه هو الفيديو تاعنا تاع اليوم الشيرات. ما تنساوش قبل ما تكملوا لا فيديو الشيرات ديروا جيم، الله يخليكم ديروا جيم باش لا فيديو او موا تدور. وما تنساوش الا كنتم مشتركين جدد وعجبتكم لا فيديو ديروا ابوني، ماكو خاسرين والو، وفعلوا هذاك الجرس باش اي حاجه جديده توصلكم. ونتلاقاو في لي كومونتير ان شاء الله. واش نقول لكم الا بغيتو كاش موضوع نهضروا عليه قولوا لي، نهضروا زعما كاينه قولوا لي في لي كومونتير نهضروا عليه. الي بسلام عليكم.